السلام عليكم. اليوم غادي نصححو التمرين اللي نزلت البارح. حدد من بين الدوال العددية التالية: الدوال الزوجية والدوال الفردية من معللا جوابك. إذا أول مرحلة خصني نقوم بها هي نحدد مجموعة التعريف. بالنسبة للحالة الأولى عندي اف دو اكس كتساوي اكس أس 4 ناقص القيمة المطلقة ديال اكس زائد 6. إذا مجموعة التعريف هنا هي ار، لأن ما عندي لا جذر ما عندي مقام، يعني ما كاين حتى شي مشكل. إذا الشرط الأولاني بما أن مجموعة التعريف هي ار فهي متماثلة بالنسبة للصفر. إذا اكس كينتمي من ار حتى ناقص اكس المقابل ديالو حتى هو كينتمي من ار. دونك غادي نحسب الصورة ديال ناقص اكس ونحاول نجبرها واش كتساوي لي اف دو اكس ولا ناقص اف دو اكس. دونك غادي نعوض اكس بالقيمة ديالها، هاد الحالة أنا خرجتها باش نحاولو نزربو. إذا ناقص اكس أس 4 ناقص القيمة المطلقة ديال ناقص اكس، عوضت اكس باش بناقص اكس زائد 6 كتساوي لي ناقص اكس أس 4 هي اكس أس 4 ناقص القيمة المطلقة ديال ناقص اكس كتساوي القيمة المطلقة ديال اكس زائد 6. ومن فإن ناقص اف ناقص اكس كتساوي اف دو اكس، لأن التعبير هذا هو التعبير ديال اف دو اكس، وبالتالي اف دالة زوجية. نشوفوا الحالة الثانية. هنا خصني نحدد مجموعة التعريف. إذا دي دو اف كتساوي لي اكس كينتمي من ار بحيث اكس أس 2 ناقص واحد أكبر أو تساوي صفر. دونك باش نعرف الإشارة ديال هادشي هذا خصني نعمل جدول الإشارة. إذا جدول الإشارة هادي واخا إلا بغيت نعملها، هاد إلا بغيت نحل المعادلة غادي تكون عندي إكس أس 2 ناقص واحد كتساوي صفر، يعني إكس ناقص واحد مضروب في إكس زائد واحد، لأن هادي متطابقة هامة كتساوي صفر، يعني أن إكس كيساوي واحد، إكس كيساوي واحد أو إكس كيساوي ناقص واحد. إذا جدول الإشارة هو كالتالي. إذا إكس أس 2 ناقص واحد كتنعدم في ناقص واحد وفي واحد. هنا الإشارة ديال بما أن عندها جوج حلول يعني غتكون عندي دلتا أكبر من زيرو، يعني عندي هنا إشارة أ وهنا عكس إشارة أ. مزيان. إذا فوقاش غتكون أكبر أو تساوي دي دو إف في هذا المجال هذا، وواحد داخل هذا لا، وهنا وناقص واحد داخل وواحد داخل. دونك دي دو إف كتساوي من ناقص ما لا نهاية حتى ناقص واحد خارج اتحاد من واحد حتى نزايد ما لا نهاية. هادي هي دي دو إف. دونك واش هاد دي دو إف هادي متمثلة بالنسبة للصفر؟ بالنسبة اللي ما كيفهمش هاديك يرسم مستقيم مدرج. إذا مجموعة التعريف عندي هي من ناقص ما لا نهاية لناقص واحد، هاي من ناقص ما لا نهاية حتى ناقص واحد وناقص واحد خارج، ومن واحد تنزايد ما لا نهاية. هادشي مع المدة غتبقاو تسانسوه غادي تعرفو، غير تشوفو مجموعة التعريف واش تعرفوها واش متماثلة ولا لا. دونك كنلاحظ أنها متماثلة بالنسبة للصفر، وأي عنصر مننا عنده المقابل ديالو في هاد الجهة هادي. إذا نقدر نقول أن لكل إكس من دي دو إف، إذا لكل إكس من دي دو إف إلا بغيتي تكتبها هيدا، أو تكتب دي دو إف ما كاين حتى شي مشكل، تقدر تكتب دي دو إف من، أنا غنكتب لكم باش منبقاوش ناقص ما لا نهاية ناقص واحد اتحاد واحد زائد ما لا نهاية لدينا حتى ناقص إكس كتنتمي من ناقص ما لا نهاية ناقص واحد اتحاد واحد زائد ما لا نهاية. صافي تقدر تكتب فاطمة تكتب هاد التعبير هذا، تكتب دي دو إف حتى هي صحيحة ماشي مشكل. إذا نشوفو الشرط الثاني. حسب صورة إف ناقص إكس، صورة ناقص إكس. إذا الدالة ديالي هي هادي، غنعوض إكس بناقص إكس. إذا ناقص إكس جذر ناقص إكس الكل أس 2 ناقص واحد غتساوي لي ناقص إكس جذر إكس أس 2 ناقص واحد. دونك هذا واش هو التعبير ديال إف دو إكس؟ لا، لأن التعبير ديال إف دو إكس مكاينش هنا ناقص. دونك شنو غنعمل؟ غنعمل بناقص تساوي ناقص فتح القوس. بما أن هذا كامل عامل واحد دونك نزول غير هاد الناقص هادي إكس جذر إكس أس 2 ناقص واحد. إذا شنو صبح هادشي هذا اللي بين القوسين؟ هو التعبير ديال إف دو إكس. إذا وبالتالي إف ديال إكس كيساوي لي إف ناقص إكس كيساوي لي ناقص إف دو إكس.
لأن هذا التعبير هذا هو اف دو اكس هو ناقص فين هي. ومن فإن الدالة فردية. ومن فإن الدالة اف فردية. شوفوا الحالة الثالثة. إذا بالنسبة للحالة الثالثة هي دالة حدودية، إذا دي دو اف ديالها كتساوي ار. عندي الشرط المحقق الأول، الشرط الأول محقق لكل لدينا أو لكل x من r لدينا ناقص x حتى هي كتنتمي من r لأن r متماثلة. الشرط الثاني نحسبو الصورة ناقص x بالدالة f. إذا ناقص x الكل أس 2 ناقص مع ناقص غتصبح زائد 3 x. إذا كتساوي لي x أس 2 زائد 3 x. دونك هذا واش هو التعبير ديال f دو x. لا، لأن هنا عندي ناقص. إلا عملت بناقص، لنفرض أنني عملت بناقص، غتبقى لي ناقص x أس 2 ناقص 3 x. دونك واخا عملت بناقص هاد المرة وخرجت لي ناقص هنا حدا x. هاي دونك سواء خليتيها بلا تعميل ولا عملتي غتبان لك ديك ناقص. دونك هاد الدالة هادي، هاد الشرط هذا غير محقق، الشرط الثاني غير محقق، ما جبرتها لا كتساوي لا f دو x ولا ناقص f دو x. وبالتالي الدالة f ليست فردية وليست زوجية. نشوفوا الحالة الرابعة. بالنسبة للحالة الرابعة خصنا نحددو مجموعة التعريف دي دو اف كتساوي x ينتمي إلى r بحيث x زائد واحد تخالف الصفر، يعني أن x تخالف واحد ناقص واحد، يعني أن دي دو اف غتكون كتساوي من ناقص ما لا نهاية حتى ناقص واحد اتحاد من ناقص واحد تنزائد ما لا نهاية. وهنايا واش مجموعة التعريف متماثلة بالنسبة للصفر؟ راه هنا ماشي متماثلة بالنسبة للصفر، كتبان لك بعينك أنها متماثلة ولكن راه ماشي متماثلة. إذا رسمتيها راه غتبان لك. وأكبر دليل على ذلك إذا خديت مثلا الصورة، خديت مثلا واحد اللي هو كاين هنا كينتمي لمجموعة التعريف، واحد كينتمي لمجموعة التعريف، ناقص واحد اللي هو الصورة ديالو المقابل ديالو ناقص واحد ما كينتميش لمجموعة التعريف، أنت خارج. إذا لدينا واحد ينتمي لمجموعة التعريف دي دو اف وناقص واحد لا ينتمي دي دو اف. ومنه فإن الدالة اف ليست فردية ولا ليست زوجية. إذا ما تحقق ليش الشرط الأول ما نزيدش نكمل. دونك صافي ما تحقق ليش الشرط ديال التماثل بالنسبة للصفر، يعني ما نزيدش نكمل. شوف الحالة الخامسة. بالنسبة لهاد الحالة خصني نحاول نحدد مجموعة التعريف، فوقاش يكون هذا أكبر أو يساوي صفر وحتى هذا يكون أكبر أو يساوي صفر، ونعمل التقاطع ديالهم، التقاطع اللي يخرج لي هنا وهنا. إذا نبدا على بركة الله، نعملو مجموعة، نعملو جدول، نحسبو دلتا لأننا محتاجنا الإشارة ديال هذا وديال هذا. نعملو دلتا ديال كل واحد فيهم. إذا دلتا ديال الأولاني كتساوي ناقص واحد الكل أس 2 اللي هي بي أس 2 ناقص 4 في أ في سي في أ في سي. دونك كتعطيني ملي غتحسب غتجبرها كتساوي ناقص 3. إذا دلتا أصغر من صفر. إذا إشارتها هنا، الإشارة ديالها هي إشارة أ، و أ في هاد الحالة ديالي هو واحد، إذا موجبة. وعندك واحد موجب، إذا هذا راه موجب ما عندي فيه حتى شي مشكل. نحدو دلتا ديال هاد الثانية. إذا كذلك كتساوي ناقص واحد، عفوا زائد واحد أولا واحد أس 2 ناقص 4 في أ في سي في واحد. كذلك هنا دلتا صغر من زيرو، إذا إشارتها هي إشارة أ، و أ أنا عندي موجب حتى هنا كاين واحد، دونك أنا ما عنديش مشكلة هنا. إذا دي دو اف كتساوي ار. بالنسبة للشرط الأول محقق، لدينا ولا لكل x ينتمي ل r
لدينا حتى ناقص إكس كينتمي من R، نحسبو الصورة ناقص إكس. إذا نعوض بناقص إكس في الدالة ديالي، غادي نحاول نبسط. إذا جذر ناقص إكس كل أس 2 هو إكس أس 2، ناقص مع ناقص غتصبح زائد إكس زائد 1، ناقص جذر ناقص إكس الكل أس 2 هي إكس أس 2، ناقص زائد ناقص إكس هي ناقص إكس زائد 1. دونك هاد التعبير واش هو التعبير ديال اف دو إكس؟ واش هو التعبير هذا؟ لا، هنا انا خصني تكون عندي ناقص إكس، وهنا عندي هنا عندي جبط زائد إكس. دونك شنو غادي نعمل؟ غنحاول نعمل بناقص نشوف واش غيبان التعبير ديال هذيك. شنو غيصبح هنايا ملي غنعمل الاول؟ هذا غتصبح ناقص جذر إكس أس 2 زائد إكس زائد 1، ناقص، عفوا هنا زائد لأن هنا عملت بناقص ها هي، وهنا عملت بناقص غتبقى لي زائد. دونك هاد التعبير واش هو التعبير ديال اف دو إكس؟ نعم، يكفي انك غير تقلبهم وغيبان. إذا ناقص جذر، غنجيب هذا هو الأول إكس أس 2 ناقص إكس زائد 1، ناقص هذا لأن عندي نهزو بالإشارة ديالو. إذا إكس أس 2 زائد إكس زائد 1، وبالتالي هذا هو التعبير ديال اف دو إكس. هانتوما شوفوا معايا. إذا اف ناقص إكس كتساوي ناقص اف دو إكس. مزيان، إذا الدالة اف هي دالة فردية. نشوفوا الحالة الأخيرة. في هذه الحالة كذلك ما عنديش جذر وما عنديش مقام، إذا دي دو اف هي R، و R متماثلة بالنسبة للصفر. إذا نحاول نحسب الصورة ناقص إكس. غادي نعوض إكس بناقص إكس يعطيني ناقص جوج إكس ناقص 1، ناقص ناقص جوج إكس زائد 1. غادي نعمل في التعبيرين بناقص إكس. إذا بناقص غتعطيني القيمة المطلقة ناقص افتح القوس جوج إكس زائد 1، ناقص عاود نعمل حتى هنا ناقص عطيني جوج إكس ناقص 1. مزيان، حنا كنعرفو أن القيمة المطلقة ديال ناقص إكس كتساوي القيمة المطلقة ديال إكس. دونك هاد ناقص اللي عندي نقدر نزولها، يعني هاد ناقص نقدر نزولها تساوي لي القيمة المطلقة ديال جوج إكس زائد 1 ناقص القيمة المطلقة ديال جوج إكس ناقص 1. إذا واش هاد التعبير اللي عندي هو التعبير ديال اف دو إكس؟ لا، راه نعمل بناقص نشوف شنو غادي يوقع. ناقص افتح القوس، إلا عملت هذا بناقص وجبتو لهنا واخا نعمل بشوية ليه افتح القوس عطيني ناقص القيمة المطلقة ديال جوج إكس زائد 1، وهنا غتبقى لي زائد القيمة المطلقة ديال جوج إكس ناقص 1. وهذا التعبير هذا هو التعبير ديال اف دو إكس، لأن جوج إكس ناقص 1 ها هو ناقص جوج إكس زائد 1 ها هو. إذا اف ديال ناقص إكس كتساوي ناقص اف دو إكس، ومنه فإن اف دالة فردية. هنا كنكونو سالينا التصحيح ديال هاد التمارين ديال هاد التمرين هذا. كنتمنى يكون مفهوم، واذا كانوا شي اسئله تقدروا تطرحوا عليا الاسئله ديالكم.